الشيفلور مقطعاه كبير وسلقاه بشوية الملحة وطريفه الحامض، فيه شوية ديال الفرماج، اي نوع عندكم ديال الفرماج، بزار، ملح، شوية ديال الثومه، يمكن تستعملوا ثومه بودر. عندي بيضة، عندي نص كاس ديال الحليب، شوية ديال الهريسه، قطرات ديال الخل، المول اللي غيدخل للفران، نحاولوا القطع يكونوا كبار شوية باش ما يتفرتوش معانا. ندخلوه دابا للفران. هو الشيفلون ديالنا من بعد ما خرجنا من الفران تنرافقوا به الاطباق ديالنا. كيجي زوين احسن من المقلي في الزيت.